ابا ابا بابا، صحابي كامل عطاوهم ابائهم يشريو المحارق، غير انت اللي مازلت ما عطيتني نشري، تحقر فيا. اعطيه برك يشري يا راجل مسكين، اعطيه حتى هو يفرح بالمولود مع صحابه، حتى هو يروح يفرح مسكين. هيه وما تنساش، وما تنسانيش في طريق كي تجي اشتري لي الشخشوخه واللحم والحوايج تاع المولود، العنبر والشمعة، تعرف في طريقك. بسم الله الرحمن الرحيم. في زوز على صباح ربي هجمتوا عليا في زوز، تعرفوا غير هات هات، ما كانش هاك هاك، ناقص غير درك يقعد سمير ويقول لي بابا هات. اذكر القط ينط. على بالك انا كي كنت قد كي كان يوصل المولود، على بالك واش كنت ندير لدارنا؟ كنت نروح نقضي لهم، كنت نشري لهم اللحم، كنت نشري لهم الشخشوخه، الشماع والنوالات. انت جاي دركا قاعد هنا حاب تقول لي هات هات، تعرف غير هات هات برك. صافي نتوما العبد ما يقعدش معاكم هنا في الدار، يقعد تبداو تطيشولو في الهضرة، هاني خارج بداو فيها وحدكم الدار. A few moments later. ايا هز ما بقاش، هز انواع تاع المحارق كامل عندنا هنا تلقاهم، كاين المرقازه، الشيطانه، انواع كامل كاين. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا مرحبا. السلام عليكم عمي، واش عندك الانواع تاع المحارق عمي؟ مرحبا بك، تفضل. شوف وليدي، كاين مرقازه هذه دير ب7000، وكاين الشيطانه دير ب10000، وعندنا قنبلة، تقدر تقول قنبلة سموها محرز خرجت السنة، دير ب20000. هذه ننصحك باش تشريها. ياه، وما عندكش تاع يوسف بلايل يا عمي؟ ما كانش بلايلي، ما كانش. كاين هالاند هذه كيف كيف خرجت السنة، تطرشك 3 مرات ثلاثية هاتريك. هي ثاني ننصحك باش تشريها وانت دبر راسك. شوف مال اعطيني 3 تاع هالاند وزوز تاع محرز وزوز شيطانات ومرقازه، وديرهم لي في sachet وقول لي قداه يجيو عمي. هذو كامل شوف جاوك ب320000. 320000 قتلني بابا عمي. او العشية درك يجي مروح بابا من الخدمة يسلكك ويروح ياك. A few moments later. حابين تحبسوا لي قلبي انتم، حابين تقتلوني انا على بالي. حياتي كامل ما شريتش ب320000 روحي. يجي مشموش زاد البارح يقضي ب320000 يشريهم محرقة. والراح والله راني سخفت برك بابا، والله سخفت على محرز وعلى هالاند. شريت شوية محرز شوية هالاند، الشيطان اللي ما شريتهاش على بالي بها حرام، والله ما شريتها بابا، والله اسمح لي برك. كيفاه حاب تشري مانشستر سيتي على ظهري انا؟ قالوا لك انا نخلص l'euro، ها روح تشوف نهاتلك.